بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في فيديو جديد من كاتالون ستوديو فيديو تيوتوريالز. دلوقتي احنا هنستخدم السكريبت او الباتش سكريبت اللي احنا كنا بنرن بيه البروجكت بتاعنا، بس من المرة دي من جوه الجينكنز نفسه. الجينكنز طبعا بيستخدم في السي اي سي دي او الكونتينوس انتجريشن. دي الهوم بيج بتاعته. لو مش عندك الجينكن سيرفر تقدر تداونلود من اللينك دي. وهنا في الفيرجنز دي اخر فيرجنز ستيبل بالنسبة للجينكنز. طبعا احنا بنختار اللي هي ال WAR الاركايف. ده برنه بستخدمه كأنه جافا اركايف عادي او الجار فايل. لو هو موجود لما بتعمل داونلود بتروح على اللوكيشن بتاعه وبتكتب جافا سبيس داش جار واسم الفايل اللي هو WAR، وده نوع من انواع الباكجينج في الجافا، وبيرن معاك عادي. طبعا اول مرة بينستول البلجنز اللي ضروري عشان تشتغل. ده كده جينكنز سيرفر انستولد على ماشين. اول حاجة انا بعمل جوب او ايتم حاجة كده، يعني كأني بجهز الجينكنز عشان يستقبل البروجكت او السكريبت اللي انا بعمله. طبعا هنا اي نيم، طبعا اني نيم، وبعد كده بختار فري ستايل بروجكت وبقول له اوكي عشان اسيف. انا كان عندي ايتم او جوب موجود هنستخدمه علشان نشوف الديمو عليه، اللي هو كاتالون ديمو. لو انا عملت كليك، طبعا ده الشكل اللي بيجيلك اول ما بتكريت الجوب. في هنا الاوبشنز بتاعته اللي خاصة بيه. قبل كده مفروض ان انا بانستول، بروح على مانج جينكنز عشان اتأكد ان في بلجنز موجودة وانستولد عندي. خلينا نشوف كده في المانج جينكنز، وبروح على سيكشن البلجنز. ادي البلجنز اللي عندي دي فيها كل البلجنز سواء الانستولد او الافيلابل. طبعا انا هنا انا عملت انستوليشن فهلاقيها عندي في الافيلابل، فهلاقيها سوري في الانستولد لان هي خلاص انستولد. اول واحدة فيهم اللي هي الكاتالون ستوديو بلجن دي، علشان اقدر ارن السكريبت بتاع الكاتالون اللي احنا عملنا له بيلد من جوه الابليكيشن نفسه. وفي بلجن تانية انا ببقى محتاج لها برضو علشان ارن، اللي هي تيست ريزلتس انالايزر دي، بس علشان خاطر بديسبلاي الريزلتس بشكل فيه جرافيك. هتلاقيها طبعا في خانة بعد كده الافيلابل لو انت اول مرة بتنستول البلجنز دي، لكن هي مش هتكون موجودة طبعا هنا في الافيلابل لان هي انستولد خلاص. برجع تاني على الجوب، ده الكاتالون ديمو، وخلينا نشوف هنعمل ايه. خليني بقى باجي على الكونفيجريشن، بكونفيجر البروجكت بتاعي هنا. ده البيج بتاعت الكونفيجريشن. اول حاجه الديسكريبشن، طبعا ده ديسكريبشن تكست بي ديسكريبشن على البروجكت بتاعي. وهنا في الورك سبيس، لو انا عايز احدد سبيسيفيك ورك سبيس انا هنا طبعا بحدد اللوكيشن بتاع البروجكت على الجينكن سيرفر، يعني ده مش على اللوكال ماشين بتاعتي، ده على الماشين اللي نازل عليها الجينكنز. هنا في طبعا لو انا اخترت الكود يجي من الجيت، او انا هنا طبعا هسيبه نون لان انا مش عامل على ما عملتش على الجيت. وهنا ده لو عايز ارن السكريبت بتاعي periodically، كل ساعة كل فترة معينة. هنا طبعا دي شكل ده اسمه كرونو اكسبريشن، هو بيساعدني كده بمعلومات ازاي استخدمه. ومدي سامبل هنا بسيط، ده معناه ان هو هيرن
كل 15 دقيقة. فهو هنا مديلي بيقول لي ان هو لو كان ران ان هو هيران المرة الجاية الساعة 7:41، لو كان ران 7:28. طبعا دي تايمز افتراضية بيزد على التايم بتاع الخاص بالسيرفر نفسه. ودي التايم زونز الافيلابل تايم زونز اللي هو بيسبورتها في الجينكنز. انا مش محتاج الاوبشن ده دلوقتي، كل اللي انا محتاجه ان انا عايز الارن. هنا انا مفروض بقاد بيلد ستيب، دي مش هتكون عندك موجودة اول مرة. بختار طبعا execute catalan studio tests ده علشان اقدر ارن السكريبت اللي احنا كنا عملناه، الكوماند لاين اللي كنا عملناه في الكاتالون. دي كده الفيرجن اهو. طبعا تقدر تكتب اي فيرجن، انا اخترت فيرجن 632. ده فيرجن قديم طبعا، احنا كنا بنشرح على فيرجن 7 لان ده بروجكت قديم. انا عشان اقدر ارن عشان مشكلة اللايسنس. ودي طبعا البارامترز بس او الارجيومنتس انا بحددها له هنا، ما بكتبش كاتالون سي ولا كاتالون بس. انا بكتب بس البارامترز هو بيحددها. وما انساش طبعا الاي بي اي كي، وعندي بقية البارامترز اهي، البراوزر وبقية الكونفيجريشنز اللي كنا شفناها قبل كده في الكوماند لاين واحنا بنرن. فهو بيقول لي هنا كمان دي arguments، ده البوست بيلدز دي علشان الريبورت نفسه، الريبورت اللي هيجنريت. بقول له publish JUnit لان الكاتالون ستوديو بيعتمد على الجي يونت ريبورتنج، فهو بيجنريت جي يونت ريبورت او اكس ام ال فايل في شكل الجي يونت ريبورت. ده الباص بتاعه starting from الورك سبيس نفسها، فده relative باص. لو انا عايز اعرف طبعا ريبورتس ده الفولدر اللي بيبقى موجود في الديركتوري بتاع الكاتالون ستوديو بروجكت. هنا اهو ده كده البروجكت بتاعنا الورك سبيس بتاعته عشان انا كنت محددها في الكونفيجريشن. فهو بيأكسبت الكلام ده باي ديفولت. تمام. وبعد كده انا كده مفيش اي اوبشن تاني، انا خلاص كده عملت السكريبت وعملت الريبورت. وده اسم الفايل اللي هو junit_report.xml، ده اللي بيجنريت فيه الريبورت اللي هو بيجنريته بعد ما بيرن السكريبت. بسيف الاوبشنز دي في كله تمام كده. ما غيرتش حاجة. طيب اوكي كده تمام. انا ممكن اسيف وهروح اعمل بيلد. ولما بكليك على بيلد في هنا بيقول لي ان في جوب ان بروجريس. لو قلت console output هو بيقول لي بيديسبلاي الكونسول اللي كان موجود جوه الكاتالون ستوديو. فاكرين لما كنا بنشوف اللوج فيور؟ ده نفس التكست اللي بيجي على اللوج فيور هو بيكتبه هنا. هو بياخد وقت طبعا علشان بيرن. وادي اللوج ده التكست اللي بيجي من كاتالون ستوديو نفسه. بستنى طبعا لما بيرن، وهنا ممكن ياخد وقت. طبعا هو بيرن على ماشين تانية مش على نفس الماشين، فمش هيبقى فيه موجود رن عندي زي ما احنا كنا
كنا بنشوف قبل كده. طبعا في ناس بتستخدم بقى الهيدلس براوزر از ان هو كده كده انا ما بيبقاش عندي بيلد. وهنا اهو ده بعد ما عمل فينيش لران الران السكريبت، وادي كده اللوج، نفس اللوج اللي احنا كنا بنشوفه جوه الابليكيشن. في هنا تيست ريزلت بيقول لي سامري على التيست ران نفسها. دي شبه اللي كانت جوه الكاتالين ستوديو، بس طبعا هي بتتجنريت بشكل الجي يونت ريبورت. الجي يونت ريبورت في اكس ام ال، ده عبارة عن اكس ام ال فايل في كل المعلومات اللي مكتوبة دي بس بشكل الاكس ام ال، والجينكنز بينتربريت الكلام ده بالشكل اللي احنا شايفينه ده. بالنسبة للتست ريزلتس انالايزر، ده نوع من ده بلجن بتعمل ريبورت بشكل شيك شوية، في جرافس وفي الوان زي ما احنا شايفين كده. هو بيقول لك ده الستيتس بتاعت البيلد بالنسبة للبيلدز على اساس ان في هيستوري. بالنسبة للتست اكسكيوشنز دي كده اهو بيلد ستيتس، وعامل جراف فيه الباست والفيلد والسكيبت. وكده احنا شفنا ازاي نانتجريت السكريبت اللي جنريتد فروم كاتالون ستوديو جوه الجينكنز.